شوفوا هنا منتخب عزلت لينا طوكيو دابا. واش la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد اخوتي. رجعت لكم. ممكن دابا غير الفيديوهات الفيديوهات الفيديوهات. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون زوين بالنسبة للناس اللي كيلعبوا Cote Sport، 1xBet، Melbet، المهم كاع داكشي ديال pronostic ديال الماتشات. علاش؟ حين طوكيو اليوم غتوقع لينا شكون اللي غيربح في الماتش ديال كرواتيا وبلجيكا. ان شاء الله غنشوفوا شكون اللي غيربح فيهم، وكنتمنى طوكيو تعزل التعادل ويتعادلوا وداكشي. المهم هذا الشيء كامل غتشوفوه في الفيديو ان شاء الله، وتشوفوا طوكيو اشنو غادي تقول وتعطينا الراي ديالها حتى هي. نخليكم مع الفيديو ونوريكم ال mise en place اللي وجدت، وديك الساعات نخليو طوكيو تورينا ديك الساعات حنت يديها وتعطينا التوقع، وان شاء الله تجيبو صحيح ونشوفوا ال plan ديال المنتخب حتى هو. وما تنساوش تخلي واحد like وواحد ال commentaire تحت وتبارطاجي هذا الفيديو مع اصحابك باش نخلقوها ونردوا التفاعل كي كان في الاول. كما قلت لكم، انا رجعت، حتى نتوما ما تحشمونيش وبلبلوا لي هذا الفيديو هذا ان شاء الله. ومن مورا هذا الفيديو ان شاء الله، هذا الفيديو غيتلاح واقيلا غيكون تلاح مع 5 8 ان شاء الله، غيكون ديال المنتخب. داكشي علاش خليكم مع القرص وديال المنتخب. à part ال pronostic غادي يكون فيه تحدي اللي واعر بزاف، يعني كونوا على القرص. وكما كتشوفوا هو ال mise en place هنا تما. كما كتشوفوا كاين راي ديال واحد المنتخب من المنتخبات اللي هما بلجيكا وكرواتيا، وتحت منه gamelle فيها ال pâté. هنا هاد الوسطانيه ودرتها بالكحل، علاش؟ هذه كتعني التعادل، وهذه ديال المنتخب الثاني. غنشوفوا طوكيو هنا منتخب غادي تعزل وشكون اللي غادي يدوز ولا واش التعادل. انا ما كرهتش في الماتش ديال كرواتيا وبلجيكا انهم يتعادلوا، حيت مزيانه لينا المنتخب ديالنا، وان شاء الله انهم ما يحشموش بينا ويدوزوا الدور 16 اخوتي ويفرحوا المغاربه. طوكيو جبنا راما les gamelles ليها، وغنشوفوا طوكيو شنو غادي تختار لينا دابا، اين منتخب. يلا vamos طوكيو، سير. إيه، نشوفوا هنا منتخب عزلات لينا طوكيو دابا. زيد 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 زيد. عزلات المنتخب ديال كرواتيا هو اللي غادي يربح في الماتش ديال كرواتيا وبلجيكا، ولا داروها يعني غيدوزو هما الاولين اخوتي. شو طوكيو عزلات كرواتيا، يعني في الماتش ديال بلجيكا وكرواتيا كرواتيا هي اللي غادي تربح، وان شاء الله ان شاء الله كرواتيا تعادل او لا تعادل. احنا بغيناهم غير يتعادلوا، بارك علينا مزيان المنتخب ديالنا. ومهم صحاب Cote Sport و 1xBet، لعبوا على كرواتيا، راه طوكيو راه ما تخيبكمش، حيت كرواتيا باغيين يدوزوا وكيتقاتلوا اصلا. ما تنساوش بانهم عندهم 4 ديال les points، بالعكس ديال بلجيكا اللي يلاه عندهم 3 ديال les points، يعني غيبغيو يتقاتلوا باش يضمنوا التاهل ديالهم. وان شاء الله المنتخب ديالنا ما يحشمش بينا، والفيديو الجاي غيكون على ديال المنتخب، ويا ربي يا ربي طوكيو تعزل المنتخب يربح يا ربي. كما شفتوا اخوتي، هذا هو الفيديو ديالنا دابا اللي هو التوقع ديال بلجيكا وكرواتيا، وطوكيو عزلات كرواتيا. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنساوش خليو لي واحد like اللي عجبكم الفيديو، وبارطاجيو مع صحابكم بالخصوص اللي كيلعبوا Cote Sport و 1xBet، اولا طاقي في commentaire تحت تقول لي ها هي جبت لك واحد اللعبة زوينه. المهم اخوتي، الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يتلاح من مورا هذا بساعتين ولا 3 سوايع على المنتخب ديال المغرب، وغادي تكون فيه واحد ال suspense زوين، غيكون فيه واحد challenge بيني وبينكم اللي غيكون واعر بزاف. ما نحرقش عليكم والو على الفيديو اللي جاي، داكشي علاش خلي like، partage و commentaire ديالكم، حيت نتوما اللي كتحفزوني باش انني نلوح لكم فيديوهات. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، تهلا.